بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. اليوم جيتكم avec un gâteau chocolat fraise sans cuisson. Voilà, vous n'avez qu'à suivre la vidéo pour savoir comment que j'ai préparé ce gâteau. Merci. Voilà, on revient pour faire notre gâteau هذاك aux fraises. راح ندير لكم un gâteau très facile, très rapide, ما يتطلب لا طياب لا والو. عندنا les fraises, bon, هادو قطعتهم en petits cubes, هادو خليتهم pour la décoration. هذا عندنا biscuit اللي عندكم, اي biscuit, même ديروا par exemple biscuit هذاك اسمه تاع la génoise, معليش عندكم تخدموا بيه. Sinon ديروا بلا هذا قلنا puisque c'est un gâteau vite fait, bien fait, rapide و ما يتطلبش يعني تعب بزاف. عندي la chantilly en poudre, عندي le lait, la même mesure chantilly نديروها même mesure que حليب. نطلعوا la chantilly مع بعضهم, الحليب و la chantilly مع بعض, ونرجعوا. Avant ما نروحو نديرو la chantilly, نحكمو le moule اللي تحبوا نتوما. انا حبيت ندير هكا. فرشوا له papier film كامل، فرشوا له papier film كامل باش من بعد كي نقلبوا le gâteau يجينا facile, parce que هذا ما يطيبش, la crème تلصق مع les bords تاع le moule. Voilà, عندي un sachet تاع crème pâtissière واجده، نحط عليها كاس حليب parce que راح هاد le chocolat, plutôt هاد le gâteau راح نكوفريه بال chocolat. Voilà, نحلوها bien هكاك بارده، من بعد نحطوها فوق النار ونعسوها, enfin نحركوها، ما نخليوهاش وحدها ديرنا les grumeaux وتهبط لنا لتحت. كي طيب كتشوفوا les premiers bouillons هذوك، طفيو عليها وخليوها تبرد شويه. Voilà, بعد ما طيب لكم ديك la crème pâtissière، حنا قلنا كان عندكم les sachets, c'est bon، كما عندكمش ديروا la crème pâtissière عادي. 4, enfin نص لتر حليب، نديروا عليها normalement 4 cuillères de maïzena، نتوما ديروا ربع، وزوج مغارف تاع مايزينا ومغرفه ولا زوج تاع سكر. كي طيب لكم حطوا لها شويه شوكولا، الا كان عندكم الشوكولا حطوا لها tartiner ولا les morceaux هادوك، وخليوها تبرد avant ما تحطوها sur le gâteau هذاك, parce que c'est de la chantilly وتفسد لنا. خليو الشوكولا هذا تاعنا يبرد. Voilà, نحطوه de côté ونخليوه le temps de préparer حنا le moule تاعنا pour le gâteau à la fraise. Voilà, دوك نبداو في المونتاج. طلعنا la chantilly تاعنا، نحطوها هي الاولى ونمشيوها على le plat, enfin le moule. Voilà, دوكا نجيبو les biscuits تاعنا، حطوهم كيما حبيتو. المهم قلت لكم les biscuits حطوا واش حبيتو ولا la manière اللي تحبوا. ماشي le gâteau تاعنا هذا قلت لكم facile à faire، تقدروا ديروه باي fruit، ماشي حتى غير ب les fraises. Voilà, بعد ما درنا les biscuits نجيو نطيشو شويه فريز هذوك اللي قصيناهم، كنحطوهم الفوق فوق le biscuit. من بعد نزيدو نحطو ال chocolat, une couche تاع الشوكولا هذاك اللي طيبناه ف la crème pâtissière مع الشوكولا، نحطو من الفوق. On égalise bien le chocolat هذاك. Voilà, نزيدو درك نجيبو le biscuit نحطوه من الفوق هكا فوق ال chocolat quoi. كملو حتى تغطيو le moule كامل. دركا نزيدو نجيو نحطو la fraise. La fraise نحطو la chantilly فوق la fraise، نديرو couche ب couche، couche biscuit, couche fraise, couche chocolat. دركا درنا couche biscuit, couche تاع la fraise، دوك نحطو la chantilly. On va l'étaler sur la fraise. درك نحطو les biscuits bien sûr، نزيدو نحطو les biscuits. ال biscuit دركا عاد عريض le moule، نحطوه هكا 3، بكري بدينا ب2 دركا parce que هو يروح بالعرض. نكملو les biscuits تاعنا ونرجع. دركا نكملو بالشوكولا. Voilà qu'on va l'étaler هو كامل شوكولا. نتوما تحبوا تحطوا غير la chantilly كيما حبيتو، انا حبيتو هكا parce que la fraise تمشي بزاف مع الشوكولا، تمشي مليح مع الشوكولا. حبيت ندير les deux compositions مع بعضهم. نتوما حبيتو قلت لكم ديروا غير la chantilly، c'est vous êtes libres quoi. بصح وشيوا جربوا بالشوكولا، vous allez m'en donner des nouvelles. Voilà دركا نكملو نقفلو ب le biscuit bien entendu باش تجينا هذه la base القاعدة، يجينا le biscuit. Voilà نكمل انا نغطي la base تاعي ونرجع. Voilà دركا بعد ما كملنا الكاطو تاعنا نغطيوه باش ما يديرناش الريحة تاع le frigo، ونحطوه نخليوه s'il le faut يبات، خليوه باش هكذا يحكم روحو bien parce que ما فيه لا جيلاتين لا والو. انا je suis contre la gélatine، ما نحطهاش. Voilà نقفلو عليه هكا، نتكاو عليه شوية باش يحكم روحو bien هكا. Voilà دوكا نحطوه au frigo ونخليوه، قلنا s'il le faut يبات خليوه يبات. Voilà هاو ديك le gâteau تاعنا حاكم روحو bien. دوكا شوية نقلبوه باش نديرو له la décoration. Voilà بعد ما قلبتو حطيتلو شوية papier cuisson من تحت فوق la grille باش هكذا ما نقدر من بعد نهزو facilement. سكموه avec un couteau ولا une cuillère ولا spatule، المهم سكموه bien هكا on va le lisser باش من بعد كي نحطو له le chocolat يكون مليح. Voilà هنا دركا قلنا ليسيوه مليح، تقدروا تخليوه ديروا له des petites décorations هكا وديكوريوه ب la fraise. انا راح نزيد ندير له un glaçage au chocolat. Voilà انا راح ندير le glaçage. هنا حطيت 4 cuillères à soupe تاع crème fraîche، ما عندكمش la crème fraîche حطوا الحليب normal. رايحة ندير الشوكولا مع la crème fraîche، نحطهم فوق النار à petit feu ولا au bain-marie، ونحط هكا ونحركو ما نغفلوش حتى يذوب لنا الشوكولا. قلنا نحركو ما نخليوهاش وحدها، ف la crème هذه fraîche مع الشوكولا ما نخليوهمش وحدهم. Voilà بعد ما تذوب لنا هذيك enfin les deux mélanges de crème fraîche مع le chocolat، نجيبو نحطو معاهم مغرف كبيرة تاع زبدة. Voilà نذوبوها مادام سخون، مادام سخون نذوبو le beurre à l'intérieur du chocolat. Voilà ça va donner une brillance. بعد هذاك اللي يسيح في l'assiette on le récupère، طيش والو، on va le récupérer après. Voilà. Un pic ندخلوه la fraise شوية هكا، نقسموها هكا au milieu، نحلوها هكا بشوية برك، ما faut pas la brusquer، ونحكمو la chantilly نديرو فيها هكا. Voilà on va la piquer sur une autre fraise باش ما تفسدلناش. هادي on va la mettre sur le gâteau. Voilà، بعد ما نحيتو قصيتو les extrémités كي احمد plutôt كي enfin oh punaise كي جمد، سامحوني. قصيت les extrémités هادو، نخليهم de côté. Je vais goûter un bout، c'est une tuerie. بسم الله. Franchement délicieux. دركا on va faire une petite décoration. La décoration، كيما نقول لكم toujours، ça reste un choix. عندي انا de la crème chantilly، عندي des petites rosaces comme ça. من بعد نجيب les fraises هذوك اللي درتهم بعدا ب la crème chantilly باش ما يطيحوناش، درت لهم les pics. Voilà notre gâteau fraise au chocolat راهو واجد. واش نقول لكم، franchement j'ai goûté معاكم، très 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 bon. شويه il faut aller doucement parce que plein de calories. Voilà، نتمنى لكم شهية طيبه، مع السلامه، الى الملتقى ان شاء الله.